أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درود ماهی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل ملائكته المقربين وعلى عباد الله الصالحين. وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين.